السلام عليكم الخوت. بغيت نحكي لكم هذه القصه هذه نتاع جيت. انا مواطن عايش في اوروبا. جيت على اساس انني باش نمشي نكمل طريقي وندي واحد الهدايا سوفينير للوليدات وكل شيء. قاري الطوموبيل تاعي ميم با 5 دقائق. 5 دقائق جات هذا الفيضان وجا هذا المطر على ضربه واحده. الطوموبيل تاعي انتوكا هزها الماء. من عند الله. كاين طوموبيلات راحوا. انا الطوموبيل نتاعي تكالات هنايا بهاد لا فاصون. ما لقيتش انتوكا المسائل نتاعي مشاو. يعوضنا الله سبحانه وتعالى. القضيه دروك انا قعدت غير واقف، قعدت لا كسوه لا والو. ساعدني واحد الانسان قريب لي من العائله شويه، جا ساعدني باش دوشت عنده وقضيت المسائل تاعو ونستنى. والهدف نتاعي دروك نستنى غير واحد من المسؤولين يهضر معايا، باسكو هضرت معاه انا رحت لابوليس برجليا باسكو ما كاينش هنايا وسي نورمال بالك. قلت لهم باش ندير امبلانت ولا وروني واش ندير ولا كيفاش غادي نخرج الطوموبيل ولا كيفاش هادي. مع لو شوك انا ما عارف دروك بوان دانتيروغاسيون ما كان حتى شي واحد كيما نقولوا اسيستون ولا لين يهضر معنا ولا يقول لنا. رحت للكوميساريه قال لك اودي نو لو لون دومان قال لك اودي خصك تجي باسكو سوا ديزون ما عارفينش واش غادي يديروا مع هاد لي كاتاستروف ناتوريل باسكو قال لك حنا ما عندناش ليكسبيريونس. هادشي اللي قال لي السيد. دروك راحنا واقفين ونستناو. مانيش عارف انا وين غادي تكمل هاد القضيه ونتمنى شي واحد يجي بالك ونلقى هنا. سينو واش غادي نقول لكم؟ اشرنا على الله. الحمد لله انا نفسي فرحان بالشخص بالذات نتاعي انني خرجت سالك. الحمد لله حياتي هي الاولى ينعلبوا المطريات. مي واش هو بور لادمينستراتيف وكل شيء ما نقدرش نخرج انا الا ما خرجت معايا الطوموبيل ولا ما خرجت معاه. خصني واحد اون اسيستونس. نتمنى من المسؤولين ولا يشوف كيفاش يقضي لنا هذا الغرض. وشكرا اخوتي. غادي نشوفوا هاد السيد شنو غادي يوقع له من بعد، لكن قبل بغيت نوريكم هاد الفيديو ضروري تشوفوه الاخوان الاخوات. الباطو تقطعت فيها قلبه. ارجع له قطعت فيها قلبه الباطو ديالو. قطعت فيها قلبه مباشره. قطعت فيها قلبه دابا كان شي جلده وتقطعت فيها قلبه. لطيف. باطو يتقلب اصاحبي. يتقلب باطو اصاحبي. الله عتقونا هادشي هذا صاحبي خاطر. ارجوكم نتوما شفتوا الميناء ديال طنجه كيفاش عامل، شفتوا كذلك الباخرات اللي خرجوا، الباخره اللي خرجت من الخزيرات غاديه لسبته كيفاش دوزت واحد الرحله ديال الرعب. فما تغامروش بالحياه ديالكم. هاد الشركات ديال الملاحه فما كيهمهمش، خاصهم يعمروا كيعملوا بين وبين. وصلت الباخره هو هذاك ما وصلتش التامين كاين. فانتوما ما تغامروش بالحياه ديالكم يا اخوان. كل واحد في هذا خصوصا قبل ما تخرج تسافر تشوف الاحوال الجويه كيفاش عامله، واش غادي تسافر في امان وتوصل العائله ديالك في امان ولا غادي تعمل مغامره بحياتك. فشحال من واحد داخل الباخره كيقول واشو غامروا بينا وشوف عامل، وانت اللي ركبت في الباخره، انت اللي ركبت في الباخره في ديك الاحوال الجويه. رجعوا للمشكله ديال السيد. دخلتي الطوموبيله السياره ديالك باش دوز بها الكوجي، السياره مرقمه بالخارج، دخلتيها للمغرب. الطوموبيله ربما وقع فيضان بحال اللي كتشوفوا في اسفي، وقع لها هذه الكارثه، او لا الطوموبيله وقعت لك شي حادثه، او لا الطوموبيله تسرقت، او لا تحرقت. عندك تعمل هذا الغلط وغادي تشوف واحد صداع الراس اللي ما عمرو شفتو. صداع الراس وسير واجي والتحقيق
وتندم علاش دخلتي الطوموبيل للمغرب. سمعتي مزيان اللي قلت، الا دخلتي شي سياره للمغرب ودوزتي بها الكونجي وقعت لك شي كارثه من هاد الكوارث اللي وقعت وخرجتي من المغرب بشي طريقه كما كانت وخليتيها من موراك، راه عملتي اكبر غلطه في حياتك. ماشي غير غلطه، راه ملف جمركي وغادي يبقى يستناك في المطار والميناء حتى تدخل المغرب. في هذه الحاله ديال هذا السيد كل واحد كيقول، كل واحد عنده الهندسه ديالو اللي كيقول ودي عيط للتامين ديالك، والتامين ديالك راه غادي يعوضك في الطوموبيل، والتامين ديالك راه غادي يصيفطك تذكيره باش ترجع للبلاد ديالك. هاد الحوايج هي المشكل مع الجمارك. كيفاش نحلوه؟ الجمارك كتعرف هاد السيد دخل بالطوموبيل، كيفاش خصو يخرج، واش غادي يخرج الطوموبيل والطريقه اللي غادي يخرج بها الطوموبيل، لان الطوموبيل ملي كتدخل كتكون مربوطه بالاسم ديال السيد اللي دخلها. اذا سخن عليك راسك وهربتي من هاد السير واجي بلا ما تسوي الوضعيه ديالك مع الجمارك، وداز عليك سنين، عام وعامين و3 سنين، وبغيتي ترجع للمغرب، توحشتي المغرب وتوحشتي المشاكل في المغرب، فعند الجمارك غادي تقول لك ستوب، ممنوع الدخول، غرامات، تحقيق، صداع الراس. لذلك الا وقع لك شي مشكل للسياره ديالك اللي دخلتي مع برا للمغرب، فالحل ماشي هو الهروب، الحل هو الجمارك. سوي الوضعيه ديالك مع الجمارك، تمشي لاقرب نقطه جمركيه اللي قدامك وتحكي لهم الواقعه باش يعملوا معك الاجراءات القانونيه. يا ربي سيدي شنو هي الاجراءات؟ سهله، اما التخلي عن السياره ديالك للدوله في محضر رسمي وتسد الملف وتسافر بلا مشاكل وتدي معك داك المحضر باش ملي تدخل مره اخرى ما يبقاش السير واجي. الحل الثاني هو الا كانت السياره ما فيهاش يعني ما يتجمعي غير صالحه للاستعمال نهائيا، فكيتم استعمال ولا تدمير السياره قدامك وقدام الجمارك في واحد المحضر رسمي في شي تطره اللي هي قريبه لكم تما، وتدي داك المحضر وتخليه معاك، كيتسد الملف وتسافر بلا مشاكل. ومني كتجي للبلد ديال الاقامه كتحل المشكل بداك المحضر الرسمي بانما تم اتلافها لانها غير صالحه للاستعمال، وكتسوي الوضعيه ديالك مع شركه ديال التامين ديالك. هادو هما الحلول. اما الا خرجتي بلا ما تسوي الوضعيه ديالك مع الجمارك وتدي المحضر بانما انت مع الجمارك نقي، فمنين غادي ترجع مره اخرى للبلاد غادي تجبر قنبله كتستناك في المطار ولا في الميناء. تحياتي لكم، السلام عليكم، الى موضوع اخر ان شاء الله. السلام عليكم الخوت. بغيت نحكي لكم هذه القصه هذه نتاع جيت انا مواطن عايش في اوروبا، جيت على اساس انني باش نمشي نكمل طريقي وندي واحد الهدايا سوفينير للوليدات وكل شيء. قاري الطوموبيل تاعي ميم با 5 دقائق جات هذا الفيضان وجا هذا المطر على ضربه واحده. الطوموبيل تاعي انتو هزها الماء من عند الله. كان طوموبيلات راحوا، انا الطوموبيل نتاعي تكالات هنايا بهاد لافاسون، ما لقيتش انتو كان المسائل نتاعي مشاو، يعوضنا الله سبحانه وتعالى. القضيه دروك انا قعدت غير واقف، قعدت لا كس ولا والو، ساعدني واحد الانسان قريب لي من العائله شويه، جا ساعدني باش دوشت عنده وقضيت المسائل تاعو ونستنى. والهدف نتاعي دروك نستنى غير واحد من المسؤولين يهضر معايا، باسكو هضرت معاه انا رحت لابوليس برجليا باسكو ما كاينش هنايا وسي نورمال بالك. قلت لهم باش ندير اون بلانك ولا وروني واش ندير ولا كيفاش غادي نخرج الطوموبيل ولا كيفاش هادي. مع لو شوك انا ما عارف دروك بون دانتيروغاسيون ما كان حتى شي واحد كيما نقولوا اسيستون ولا اللي يهضر معنا ولا يقول لنا. رحت للكوميساريه قال لك اودي نو لو لون دومان، قال لك اودي خصك تجي باسكو سوا ديزون ما عارفينش واش غادي يديروا مع هاد لي كاتاستروف ناتوريل، باسكو قال لك حنا ما عندناش ليكسبيريونس. هادشي اللي قال لي السيد. دروك راه حنا واقفين ونستناو، مانيش عارف انا وين غادي تكمل هاد القضيه، ونتمنى شي واحد يجي بالك ونفهمنا. سينو واش غادي نقول لكم، اشرنا على الله. الحمد لله انا نفسي فرحان بالشخص بالذات نتاعي انني خرجت سالك. الحمد لله حياتي هي الاولى، ينعلبوا المطريات مي واش هو بور لادمينستراتيف وكل شيء ما نقدرش نخرج انا الا ما خرجت معايا الطوموبيل ولا ما خرجت معاه. خصني واحد اون اسيستونس. نتمنى من المسؤولين ولا يشوف كيفاش يقضي لنا هذا الغرض. وشكرا اخوتي.